كركديه اهو زي ما انتم شايفين بعد ما برد وخرط. وبصوا نزل كل كركديه اهو. هجيب بقى مصفى اصفيه بقى بمصفى ضيقه كده. عايزه الميه بتاعته من غير الورق بتاعه او الزهره بتاعته. هجيب الخلاط بقى وانزل بيه بالكركديه وكمان الفراوله. وهكون كمان محضره كوبايه من السكر على كوبايه من الميه عشان الكركديه هنا عندي مركز. وهضربهم بقى حبايبي في الخلاط. هجيب بقى ازازه واصفي العصير بتاعي. بصوا زي ما انتم شايفين كده لونه جميل وتقله حلو.